ازيكم يا شباب واهلا بيكم في فيديو جديد يا صاحبي. في الفيديو ده داخل بلعب ماتش في امان الله في الديفيجن، الاقي لك المنافس زي ما انت شايف كده يا صاحبي. فرقه يعني غشيمه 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 بالمره، يعني لعيبه على اعلى مستوى، حاجه كده غير عاديه. كلنا هنموت ونجيب رونالدينو وال104 وال105، راجل معاه رونالدينو وال107، معاه اقوى مهاجم في اللعبه، معاه اقوى وينج حاليا في اللعبه، معاه يعتبر اقوى دفاع في اللعبة، معاه اقوى نص ملعب في اللعبة، يعني اقوى حارس في اللعبة، مع رونالدو معايا. لا مش محتاجين نتكلم، هو معايا ولو معايا هو معاه كتير اوي صراحة يا صاحبي. فدي فرقتنا المتواضعة. معانا عمر جombriel باتيستوتا، ويلا كنت عايز كورة معانا يا صاحبي. نبدأ الماتش. ستيفن كل شخص يتمنى أن يكون من بين هؤلاء المشجعين، أن يكون جزء من هذا الجنون. أين أنتم؟ لماذا لم تحضروا لتعيشوا هذه الأجواء؟ شيء غير عادي يا جماعة. بدأت المواجهة على أرضية باتيستوتا. يا الله، في الملعب هنا لدينا لاعب لا يمكن مقارنته مع أي لاعب آخر. حارس اسطوري يا صاحبي، نتحدث عن باولو مالديني، الاسم الغني عن التعريف. باشا. لا أحد يشكك في قدراته أو يقلل من أهميته في الملعب. لاعب يمثل رمز حقيقي لعالم كرة القدم من خلال صفاته القيادية والولاء والإخلاص لفريقه. سيرجينيو، تغيير الملعب ناحية اليمين. لامين جمال ملوش مثال. يجب أن نشيد هنا بالدفاع لمنع الهجوم رغم الانطلاقة اللي كانت تبدو واعدة وتشكل خطر كبير جدا لولا تألق هذا الخط الدفاعي الرائع. ضيعنا هدف التقدم يا صاحبي. ياخذ المبادرة. الله على المهارة. صعيب صفراء في اللقطة الماضية. هذه الكرة أول كرة ثابتة في المباراة. عثمان ديمبلي. ديمبلي وكورة، وكمل ماتشنا بدون قلق وتوتر. الكرة عند البيرت يعطيها لدي. تغيب الأهداف عن هذه المباراة. لي يعود عند ألبرت فيرير. مصر يبحث عن من يستلم الكرة في ظهر الدفاع. كرة مقطوعة. هناك نمط متكرر الآن من خلال هذه التمريرات. هذا الأسلوب يمثل مشكلة بالنسبة لدفاع الخصم بالطبع، لأنه بحاجة دائمة لمراقبة من يحاول الانطلاق والركض خلفه. يحاول اختراق الدفاع بالتمرير، تمكن من التخلص من الرقابة. كرة أرضية من باتيستوتا. يا الله يا الله، لامبارد يبحث يا الله على إضاعة الكرة. يا الله، عارفين ايدن هازارد تحرك سريع الى الامام. الكلمه الاخيره هنا كانت للدفاع اللي تدخل في الوقت المناسب لايقاف انطلاقه هجوميه مميزه. باص سيء بشكل جيد في اللقطه الماضيه. غالبا مش عارف اجيب في جون غير لما يكون انفراد. تمركز اهم صفه للمدافع، رائع جدا في توقع مسار الكره. تصبح هجمه مرتده الان. باتيستوتا يلا والهدف الاول، الهدف الاول نمر جابرييل باتيستوتا. عمر يا عمر، اتدلع يا عمر، اتدلع يا عمر، في تنظيم هرب عمر. هيا بنا يا عمر. مصر يسجل ويتقدم في النتيجة. الدقائق ستحدد مصير المباراة. لا يجب السماح بأي خطأ الله. مصر يتقدم بهدف متأخر في الشوط الأول. عد علينا هجمة ايدين، لو دخلنا عليه بريشر راح يعدي بالطابلتون. ايدين هازارد. ايدين يا الله. عثمان ديمبلي افضل مهاجم في اللعبه، والهدف الاول يحرز هدف التعادل لعثمان ديمبلي. شخصيه كبيره في الملعب. الان يجب الحفاظ على التركيز والهدوء حتى يتحقق الانتصار وتنطلق الظافره. اي مهاره خياليه، كره جميله، هدف سجله. حرام عليك يا حكم والله. يا عم كمل يا عم كنت رايح انفراد يا عم. الاخر
تبدو ان الامور التوقع فيها. التعادل الشوط سيد الثاني. الموقف هنا بعد انتهاء الشوط الاول. مباراة مثيرة وصعب جدا نتوقع من ينتصر فيها. كل فريق عنده اوراقه وعنده اسلوبه، والشوط الثاني راح لامين يا رب، لامين يا الله ما بيقفش، حرام والله في المرمى بشكل جميل. رائع من كل اللي ممكن يتعمل وربنا، يعني ايه طيب؟ رايون جيفسي في المقدمة الآن. ما انا بدافع يا جدعان، والله دافعت والله، الامكانيات اللي معايا افضل ازاي؟ ينطلق طيب بسرعة نحو الهجوم. عيبه حلوة هذه يعني التمريرة. ايه ده؟ قراءة ممتازة من الدفاع. لامبرد لعبة رائعة. تعالى بقى يا عم بقى، تعالى بقى يا عم بقى. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله، المباراة كانت سهلة، المباراة كانت سهلة أصبحت صعبة برشا. وحاول اللعب تمريرة طويلة لكن ضائعة هذه الكرة. لامبرد أصبح يقسم علينا على كرته أو حتى نصف هجمة ملعب خطرة هنا. عادي يا صديقي، معه نصف ملعب غير عادي. ينطلق رايكارد هو يرجع يدافع وراه، نرجع يا جدع يا جدع، ايه اللي حصل بقى يا صاحبي؟ يعني كورة دربكة ويعاني للتخلص منها. يا الله على الكورة، يا الله يا الله على الكورة، دربكة يا جدعان، يا جدعان نستغل الله يا جدعان. الآن إمكانية المرتدة توغل وفات الآن. معايا بالله عليك، معايا حد يحاول صنع الفارق. مش قوي كنا الفرعش عليه لا يلوم الا نفسه على ضياع هذه الفرصه. كانت هجمه واحده لكنه تاخر كثيرا في اتخاذ القرار. فات الميعاد. الكره كانت خطيره جدا خلاص لكنه بقى نجح في خلاص مواجهتها بشكل جيد. يا الله، هجمه مرتده الان، وجد طريقه للمرور. والله هدف، وهدف التعادل من النيمو اسمك يا نيمو الغدار. هذه التعادل يزيد من الحماس. هدف تعادل رائع يا صاحبي، استغلنا اخطائه، انه فتى كحيان حرفيا، يعني هو مش عارف يعمل اي حاجه في الماتش. عندنا 3 لعيبه يا صاحبي، بيبيتو بريز وماركينيوس، ايه ده ماركوس راشفورد. مش عارف اطلع مين وانزل مين بجد، مش لاقي حد انزله يعمل اي فرق. هو طبعا بيبيتو جامد، بس انزله مكان ميسي، ما اعتقدش انها تبديله حلوه. ولا بيبيتو انزل ممكن نعمل ايه يا صاحبي؟ انا حاسس ان انا ممكن انزل يعني روبرت بيريز، تقريبا ضايف له EMF، ممكن انزله هنا يلعب عادي. ماشي، احنا ممكن بس كده اعتقد كده، يعني كده تمام اوي. احنا ممكن نسحب حد من نص الملعب، ننزل لوسر. ممكن نسحب مين؟ ستيفن؟ لا مش هسحب حد من نص، مش عامل لخبطه في نص الملعب عشان مبوظش الدنيا. بتمنى يا صاحبي من كل قلبي بعد الاستوبايه دي احاول احرز هدف الفوز، ولا كاني بلاعب كونتنت كريتور مباراة كبيرة بين الفريقين، متخصص في الشحن بس نتيجة الباكيجات. يا الله يا الله، نتيجة كبيرة بين اللاعبين على أرضية الملعب، وهو ما يعكس التوقعات قبل إقامة هذه اللقاء. وحتى بعيدا لا نجزم بتفوق فريق على كورة معنا لسه، كورة معنا لسه. مصر يسعون لخطف هدف خنزر عفورس، الحمد لله جت لنا تاني. خد يا بريز، روح بيريز والعرضية. يا الله كانت تروح على دماغ عمر دي. صديقي طريقتنا المحبوبة لكن يبدو أنه حافظها يا صاحبي، فراح نغير له الطريقة. كورة على دماغ رايكارد يا رب، هدف قاتل يا جابرييل. انقلبت عمر يا الله يا جابرييل،
يا الله ركنية رائعة يا الله عليك وراسية يا في عمر. غاية الجمال. الله عليك يا عمل عمر يا كبير جبريل. نجوم توقع وتحرك لسه وضرب بعد الثواني الأخيرة يا صاحبي. راسية. مصر عندها الأفضلية الآن. كرة انفيليني، سيرجينيو يعود إلى حارس مرمى. كرة يا الله يا الله يا الله. تمريرة بدون تركيز. كرة رجعت لنا تاني يا الله. يمنح الفريق صلابة غير عادية. باصة غير عادية من بيبيتو. ما هازارد بعرف عندك هيك يا بيبيتو. صارت يا بيبيتو. كرة أي كلام. وتم تحقيق الانتصار. جول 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 الباتي جول. رجل المباراة يا صاحبي الباتي جول. يا الله يا الله، مباراة غير عادية، مباراة خارقة للطبيعة يا صاحبي. في الآخر حققنا انتصار غير عادي بأهداف غير عادية بشبكة غير عادية. ويا صاحبي أنا بنوه في الفيديو ده تاني، بالله عليكم يا جدعان بجد، أنا في عندي فيديو أنا سايبه على القناة. الفيديو ده بيشرح لك إزاي تخلي البنج عندك زي ما أنت شايف كده يا صاحبي، يعني حاجة فوق الروعة بالمرة. طول الماتش أنت يعني أنا لو البنج مش كده أنا ما كنتش عارف أكسب الراجل ده. الفيديو يا صاحبي بيشرح لك إزاي إن أنت تخلي النت عندك حرفيا أسطوري، فبجد يعني خش اتفرج عليه. هسيب لك الرابط بتاعه في الفيديو ده، عايزك تخش تتفرج عليه يا صاحبي، بجد هتستفاد، بجد هتستفاد جدا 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 جدا. وعايزك تشير للفيديو ده على قد ما تقدر وتخلي الناس تتفرج عليه بحيث ان كله يستفاد يا صاحبي. بس كده انا وصلت للنهايه يا صاحبي، خلصنا الماتش وقدرنا نكسب. بس فاضل اوريك حاجه واحده يا صاحبي، فاضل اوريك حاجه واحده. الحمد لله رجعنا تاني ديفيجن 2. فاضل اوريك بس يا صاحبي حاجه واحده، وهي قد ايه الراجل اللي احنا كنا بنلعبه ده ال 7786 على العالم يا صاحبي، يعني رانك اسطوري يا صاحبي. ال 7000 يا صاحبي، ال 7000 يعني هو الراجل ده وصل ال 7786 يا صاحبي، معاه 3 ميداليات ديفيجن 1 اللي انا لحد دلوقتي معيش ولا ميداليه ديفيجن 1. بالمناسبه يا صاحبي انا ما خدتش لحد دلوقتي ولا ميداليه ديفيجن 1. انا كل اللي انا وصلت له وصلت الديفيجن 2 برانك ال 200000 على العالم، يعني ده اقصى حاجه وصلت لها ال 200000 على العالم. ما تسالنيش ازاي انا وصلت ديفيجن 1 واوصل ل 200000 على العالم، في ناس كتير قوي ديفيجن 1 برانك ال 200000 على العالم ده. بس كده يا صاحبي انا وصلت للنهايه. ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. بس كده يا صاحبي عشان ما اطولش عليك، يلا سلام.